السلام عليكم ورحمة الله. معاكم أحمد علي. دلوقتي رجعت لكم تاني بالشكل الجديد للويب سايت وللمنصة اللي إن شاء الله نشتغل عليها وهيكون عليها حاجات كتير. طيب هنحط العربي قريب إن شاء الله. ناس شغال على الويب سايت لسه مخلصتوش فإن شاء الله تخلصه. بس أنت لما تدخل على بوتاتي دوت كوم هتلاقي بوتاتي بلاتفورم. أول ما بتدوس عليها تمام آه بتفتح لك صفحة فيها لوجن. لو أنت ما عندكش أكاونت تقدر تعمل أكاونت. تمام. هيكون عندك دي فترة تجريبية 7 أيام تخش تشوف إيه اللي موجود. هوريك بسرعة إيه اللي موجود. ده غير اللي أنت تقدر تعمله. عندك داشبورد طبعا زي دي. تقدر تعمل امبورت للأكونت بتاعتك والصفحات بتاعتك من الفيسبوك عشان تربطهم بالبوت. تقدر تعمل اوتو كومنت واوتو ريبلاي واوتو لايك للكومنت. وتقدر طبعا تشوف الريبورتات بتاعتهم. آه، تقدر تعمل ماسنجر بوت. تقدر تعمل اي كوميرس او ستور وتعمل اي كوميرس ستور على الشات بوت. وكمان تقدر تعمل سوشيال بوستنج على الفيسبوك. مالتي ميديا او سي تي اي كول تو اكشن او كيرسور فيديو بوست تكست او ايمج او فيديو ار اس اس فيد و اتش تي ام ال ولينك بوست. تمام. طيب نرجع تاني. الماسنجر تقدر تعمل ايميل اوتو ريسبوندر. ماشي. وهنشرح كل الكلام ده بالتفصيل وهنشرح ازاي تعمل كل حاجة وكل تاب هيتشرح بالتفصيل. انا الاهم حاجة عندي دلوقتي تخش تجرب مثلا اي حاجة تشوف الداشبورد تشوف ايه المتاح. وده غير ان هيكون في اس ام اس ماركتنج وايميل ماركتنج. طبعا ما اتضافتش لسه بالنسبة للترايل عشان دي بتبقى بتشارج تاني. فانت شوفوها واللي عايزها كبزنس موجودة واللي عايزها استخدام شخصي هتبقى موجودة. والأسعار طبعا إن شاء الله مش هتبقى أوفر. وربنا يوفق الجميع ومستنى رأيكم إن شاء الله في التعليقات. شكرا.